خايبين، شوف زوين من اجى من دبي لهسه صاير اجنبي، كله كيمونو وبرماج. ها. Hi brother. Hi hi. من اشهر القوم 40 يوم صار نفسهم. Yes. اسلم على اخي. كانت ظلت. الخوه. حق الخوة. اخي راح يستقبلني استقبال جميل. ها، هذا اخي جاء. What? هاي شنو هاي؟ What this? يابا what? What طوب. My brothers بال What brother what? هسه انا امد عليك، اين جاي؟ What اللي جاي؟ What لك هذا my brother. ولك يابا عم دقع، لك عم دقع. إيه. What my brother؟ انا جاي على امي. اه My قل له ردت. اليوم شو مالك حيدر؟ ايش بيه؟ صار لي هواي ما شايف، انا قرني فنجر. إيه، شنو ايش بيه؟ يبست يبس. شنو صار؟ صارت what، شوف التنقية. My brother, this وذني my تار. يصير عصبي. What بنات اخي هلا. يا اهلا اهلا اهلا. توكو. يا. يلا تفضل تفضل، ابوك صار عصبي علي، من ابوك صار عصبي. حيدر ما دفعت علي، ليش والله ليش والله انا اشوف. سوالف حيدر هالتسكين. مرته دفعت علي، ها جاي جاي. المرة شو لها علاقة بالله؟ هي مرته دفعت، شوف شو بينها. جاهز. Look at it. ها؟ لا ابو حبوب. شو لابس يا مسج ملابس؟ Yes، مصلخ طالع من شارع. لا لا، زي حيدر. يابا هو غير اجنبي. شو لابس؟ I don't see you speak who. No, what mother? جبته من الشارع. هولندا هولندا. هولندا ولا كنت ورا مصلخ في الشارع. ها؟ دشداشه فوق. بس روحك او شنو هذا؟ هو تطور. ايش يلبسون؟ عنده تطور. ولا عرفته. اي ما مبين ماما. ولا مبين شلون طلع؟ كل شارع ايش يلبسون؟ شارع شو رحت وياك وجيت وياك، شو لا تطورت؟ لا. ولا كانت. لا لا لا، بس الصدق مبين زوين لو لا؟ ما عرفت الصدق، ما عرفتك. تطور. يعني ايش تسوي تطلع بالشارع؟ انت عامل ايش قلت لك؟ تطلع بالشارع؟ ما اطلع. Mother my brother ضربني دين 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 دين. ضربني my brother. مجال خلينا ندافع عنك. يابا هو غير، ما هو انت شلون تعلمت غير؟ حيدر ما يصير، يعني سويت يعني سويت جسم ازرق، ترى ما يصير صدق. ما تمر. والله من ايدك انت، من ايدك، من ايدك انت خليت الناس كلها جاي تسلم على حيدر. يابا عود هو شنو جاي يتفيك، عود أنت يحكي يا انجليزي. تسلم على حيدر. هو ويا. تجي تسلم علي، سلم على ابوك. قلت لك؟ ها مو هذا لابس اليوم؟ انا تطور، انا تطورت. ولا تطور. يابا عوفه، هسه ما يصير شيء، عوفه. دم جاء قوم الناس هو جيت راجل. ادخلكم الستيكات، جيت ادخل البيتزاهات، الصاجيات، لك يما حبيبي. على الكرسبيات. قلت لي مجال خلينا نحكي، احنا مو بدورك التطور، احنا بال91 اسوي الكيك واسوي البيتزا واسوي هاي الشغلات. قنبلتها لما انا قنبلة. والله بال يا 91 يما. بال 91 بالطباخ الغاز. يما بدي اربع اسوي لنا دوق تقولين هاي والله سألوا امهاتكم بال 91 النبي يسوون دوق. بيتزا. النبي دوق، ماكو بيتزا دوق، النبي دوق شغلتك. لا، شنو هي البيتزا؟ يعني مو لاني نحط عليها جبن الموزاريلا وهاي الشغلات احنا. يما صار لي لا. يما. شاش تحط؟ انا طالب جامعه ما ماكل بيتزا. لا تمشي لا تمشي، قوم بس لك بدون ولك بارد الجو. هاي باعوا، ام تقول بال 91 انا اسوي بيتزا. حيدر وين يتذكر هو 91 حيدر. قول انت قبل تجيني الجوارين، هسه واحد من الجوارين لو اجيبه يشهد علينا. اجاني قال عندنا خطار اليوم، سوي لنا كيك. بال2000. يما. بال2000. لا اسمع، خلينا نسمع سالفة. والله العظيم الشكر لما اسويه كنت بال90، الكعك والسمسم اسويه بال90. صحيح. والقران حتى الشكليت والله العظيم أسويه. والله ام سويد انت معدله مو قدامك بالله الكريم. زين وعيت على الدنيا من وعيت منقل لامي يما اريد اكله، تحط لها عجينه بتاعه وتطلع دق، ها، وتحط عليه شكر شوية عود مقبل. شنو؟ دق. ها. صدق صدق، ماكلين dog لو لا؟ dog ماكلين لو لا؟ كتبوا لي. امه ليش تحلفين؟ هاي البيتزا تطورت بيها لحم، انت كنت تجيبي لنا خبز بشحم، تقولين هاي بيتزا، اي خبز بشحم قبل بال 91 يما حصار وحرب. اقول لك انا احكي وياك. وين منين سويت البيتزا؟ كنت اتضرب امي قبل تسوي الفلافل القيمات. إيه. خايبين الاجنبي سنحوا علي. شنو روحك اجنبي؟ انت. شنو ايش فيك؟ ولك لبقتنا بالعظم. ها؟ بالعظم لبقتنا فلونزا، تكسرت عظام تكسر. انت صاير اجنبي على اليمين، من اقول لك هنا البروده بالعظم. هذا الملطلط شلون؟ اليوم وخر مني. شنو هسه؟ قوم، شو تريد؟ ولك اقول له بالعظم. ابويا ولك ابويا احسي، ها ولك راح احس بالصوت، ها ولك ماريو يعني ابويا حسي. ايش في حسك؟ ولك ابويا. راح حسوا على الولد انت. لا لا لا، واديني يصير اجنبي، ها الظهر يعني الظهر ظهري يعني ظهري. ولك قلت لك زيون تهدي، من صار اجنبي على اليمين. ولك ابويا متكسر، اقول له متكسر تكسر ابوني متكسر بالعظم بالعظم. والله تستاهل. ولك زيون عوف الاجنبي، عوف الاجنبي. شوف شوف بطل ولكم صدق مريض هذا، باع العيون باع عيون. قاعد صدق مريض، باع عيونه. افتح عينك. هذا الفتح. افتح عينك. حتى بين. ما اريد اي نبي، ما اريد اي نبي بعد، ما اريد. اشتعلت، ليش تلي يصير اي نبي؟ ابويا عوفوني متكسر. والله حلو ياك، تستاهل. الحس النبح. ايش بيه حسك؟ الحس النبح، الحس النبح، الحس النبح، عوفوني. يلا راح اجيب لك علاج. ابويا متت. راح اجيب لك علاج، اجيب لك شنو؟ كباب، جيبوا لي كباب. انت مريض صدق لو تكذب؟ جيبوا لي كباب. يجي يركب على الجهاز ويروح. السلام عليكم ورحمة المسيح. باعوا السيارة استاذ انور تجي، حضرة جناب استاذ انور تجي مغسولة ومبدلة دهن وتايرات وكهربائيات وعلى الجاهز، ما تركب بحق الله ذا ما تدفع. شنو هاي عمي؟ ليش مخرب هذا؟ ماكو مخرب، نعم الله علي من سويت هاي. ليش مخرب؟ مو كان ما يشكرني، سويتها وصلحتها ودفعت فلوس. ماكو حجي، اعطيتك هم والله حتى نقد اعطيته، ايش داير انت نقد؟ انا حاجي يقول لي روح العلاوي، فلوس عند علاوي. وحق الله كذاب عمي، ما تطلع بيها اليوم، مو تقول ها قدام العالم. اي انا اقول لك ما تطلع بيها. الثانيين وقف خلاني وراح. شوفوا عود متفقين، باعوا قلت له يضحك علي. شنو؟ يعني هسه اول مره اشوف هذه لابساته. ما انا شوي اروح، عندي تصوير، عندي شغل. الله يسهل ان شاء الله. بس شنو التسريحه؟ صدق. خايسه كيف. ازرق يعني انا خايس، غير ازرق. مختنق هلا اكو بصدري لو بالهوى ما ادري، بس مختنق. الله. فادتني العواطف رجعتني اياك. بلياك بلياك احس فراقك قوة وتخزينا جينا. شفادتني العواطف رجعتني وياك. طب نسيت هذا. اسمع، يوجعني قلبي بلا سبب. يوجعني قلب العاطفي والنار ابد ما تنطفي، كون الله يفتري الوكيل ترقع بواحد مو وفي. اولا ويلا ويلا ويل اولا ويلا ويلا. هسه يجي على جاسم. صاير ولا تشتاقي، صاير ابد مو لولي. قوم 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 قوم، جاي اقول لك قوم قوم.